وي السلام عليكم. دوك نروح لكم الجزء الثالث. كاين هذا الموديل ديال 577000 فيه 5 لامب 577 فيه 5 لامب موديل شباب. كاين هذا ديال 660 فيه 5 660. كاين هذا 550 5 لامب. مرحبا بكم. 550000 هذو لي موديل. كاين هذا تاع كولوار ولا شومبره صغيره ديال 525. ها هو الموديل تاع هاد الشباب سامبل. كاين هذا كذلك وري لهم هكا. كاين هذا لو موديل ديال 3000 دينار 300000 هذا الموديل شباب. كاين هذا جورج عنكبوت مرحبا بكم داير 1,960,000 بقى فيه غير ارجون دور يكمل 1,960,000 موديل شباب به اللاد ميم لي سبوت. كاين هذا داير 1650 1,650,000 موديل شباب مرحبا بكم. كذلك كاين هذا لو موديل هكا طري سامبل طري بون موديل شباب بزاف داير 1,500,000 15 1,500,000 موديل شباب بزاف بلي سبوت باللاد ميم هذا يشعلوا كاع كليراج كومبلي. ها هو كاين فيه هكا كذلك 1,500,000. كاين هذا الموديل ديال 2250 2 ملايين و 250,000 هذا الموديل شباب بزاف. كاين كذلك هذه لافيوز كاين هذه لافيوز 775. كاين هذا الموديل هكا كما كنتم تشوفوا فيه هذا الموديل ديال 2250 2 ملايين و 250,000 مرحبا بكم لي سامبل. كاين هذا الموديل كذلك ها هو ديال 2250 تاع لي صالون كبار تاع لي كولوار تاع هكا حاجه اول كبير مرحبا بكم. كاين هذا الموديل فيه الدوري فيه الارجونتري داير 1275 مليون و 275,000 ها هو الموديل مرحبا بكم. كذلك كاين فيه الدوري. كاين هذا الموديل هكا نفسه. كاين هذا السامبل قلنا فيه التالي داير 945 سامبل طري سامبل موديل شباب بزاف 945. سواء كاين هذا في الارجونتري 525. كاين هذا داير 1,275,000. كاين هذا كذلك هذا 5 لامب 550,000. هذا 3 لامب 345 345. هذا 5 لامب 525 525. وكاين هذا اللي وريت لكم 278. سواء كاين هذا الموديل 345 سواء كاين هذا نفسه. كاين هذا تاع 1275. وكاين هذا الموديل تاع سبوت داير 1650 تبقى التالي 1,650,000 مرحبا بكم. كذلك راهم عندنا هذا كوتي سي بون كملناهم راح منا هذا الفيديو سبيسيال على لي ليتر مرحبا. كاين هذا الموديل 1,750,000 ها هو شباب تاع لي صالون تاع لي كولوار تاع لي اول الكبار اون برينسيپ لي صالون شباب بزاف. لو بري تاعو 1,750,000. كذلك دخلنا هكا في البلون تاعو شباب بزاف 1,875 طري اكسترا موديل شباب بزاف مرحبا بكم. كذلك كاين هذا لو موديل هكا تاع 3 لامب داير 544,000 موديل كذلك توب. رجعي غير شويه زور لهم لا سويت. كاين هذا لو موديل 820,000 820,000 سلام صافا الحمد لله مرحبا بكم 820,000 في 5 لامبات موديل شباب. كذلك كاين هذا الموديل ديال 720,000 موديل روعه 720,000. كاين كذلك هذا لو موديل اللي راه باقي لنا لو بري تاعو داير 1,50,000 1,50,000 هذاك الموديل شباب بزاف. كذلك رجع لي شويه زيد خلينا نكمل لهم لا سويت. كاين هذا لو موديل دخلنا جديد فيه 5 لامب داير 640,000 500 لامب موديل شباب اكسترا سامبل ديروا لي شامب لي صالون لي كولوار من نتوما ميم لو بري تاعو سيمبوليك موش بزاف غالي. كاين هذا كذلك نفسه 640. كاين هذا نورمالمون بري واحد 640,000 وخدمه التوصيل متوفره ديجا رانا بعثنا اكثر من ولايه الحمد لله ولا مشكل في لي ليتر هكا 464,000 مرحبا بكم. هذا نفسه كذلك. سواء كاين هذا لو موديل تاع لي كولوار هذا الموديل سامبل تاع لي بالكون ديال 3680 368,000 انا هضرت باللغه العربيه مرحبا بكم. كاين هذا الموديل 368,000 3680 دينار جزائري نفس الموديل. سواء كاين هذا لو موديل ديال 24 2,400,000 ولا مزولي خبيه فيلمي بيان يشوفوا 24. كاين كذلك هذا لو موديل في الارجونتري شباب بزاف ديال 675,000 3 لامب شباب بزاف هذا الموديل. كاين هكا لو بري تاعو شحال عاود يزولي داير 675 675 موديل شباب. كاين هذا فيه 5 لامب 960 960,000 في منهم بيان زولي يشوفوا هكا. كاين كذلك هذا لو موديل 368 موديل سامبل شباب. عندنا كذلك هذا شويه كاين هذا الموديل نفسه نفس البري موديل سامبل بزاف شادين ما فيهمش دوك المرجانيتو جايين سامبل 368 تاع لي كولوار تاع لي بالكون ايتو مرحبا. كاين كذلك هذا لو موديل 3 لامب ديال 650,000 650,000 3 لامبات. كاين هذا 468 فيه 3 لامب. كاين هذا كذلك ما راكم تشوفوا فيه ليستر هذا لو موديل الجزء الثاني من الليستر هذا داير 336 فيه 2 لامب 2 لامبات موديل شباب 336 تاع لي شامبر تاع لي كولوار هكا حاجه صغيره
ميم كوتي صغير تاع لو كولور تاع لي صالون. كاين هذا الموديل كذلك فيه دو لامب داير لو بري تاعو 305 305000. فيه زوج لامبات موديل شباب بزاف 305000. مرحبا بكم. كذلك كاين هذا لو موديل داير 470000 فيه ثلاث لامبات وريهم مليح في اللقاء 470. هذا كذلك 470. هذا 368. كاين هذا الموديل داير 464 3 لامب. كاين هذا 355 355000 ثلاث لامبات. كاين هذا الموديل ديال 630 فيه 3 630000. كذلك كاين هذو لي موديل من هنايا. نرجع غير شويه وريهم. زير شويه زير شويه. كاين هذا الموديل فيه دو ديال 260 موديل سامبل واش باب 260000 فيه زوج لامبات. ها هو. كاين هذا تاع 525 5 لامب 525 قد مي غير شويه. كاين هذا الموديل فيه 5 لامب داير 820 ميل كبير تاع صالون كبير. كاين هذا كذلك لو بري تاعو داير 820 هذا الموديل كذلك. كاين هذا تاع 3 ها هو لو موديل داير 468. كاين هذا الموديل فيه 5 لامب فيه 5 لو بري تاعو 630000 630 5. كاين هذا فيه كذلك 5 موديل الشباب جاي صاد لتحت ماشي كيما الفوقا داير 578000 هذا الموديل 578. كاين هذا الموديل كذلك داير 578 578000 578000. مرحبا بكم. كاين كذلك هذا لو موديل هكا فيه 5 تميلي لا فيه 5 هذا الموديل داير 620000 620 فيه 5 هذا الموديل. كاين هذا فيه 3 داير 440000 440000. هذا فيه 5 هذا الموديل داير لو بري 630000 630000. سواء كاين هذا الموديل تاع 2 داير 290000 وري لهم مليح نشوفوا بيان مبينين 290000 فيه 2 لامب. كاين هذا فيه 3 داير 375. تبغوا تهبطوه تبغوا تدوروهم تبغوا نتوما فوالا ها هي 375 فيه 3. كاين هذا الموديل 420 فيه 3 420000. كاين هذا الموديل 420000 فيه 3 كذلك. تبغوا تهبطوهم لتحت تبغوا تدوروهم ها هي تشوفوا ها هي تهبط فاسيلمون. ميم هذا الموديل 420 صافي نتوما تحكموا فيهم. باقي لنا كذلك منا وريناهم هذو مازال. كاين هذا الموديل منا نروح نوري لهم هذو. كاين هذا الموديل داير 400000 فيه 3 400 بالدوري 400. كاين هذا الموديل لو بري تاعو 278000 278. كاين هذا الموديل 525 فيه 5 لامب 525 5 لامب. كاين هذا 2 336. كاين هذا 5 525 هذا الموديل. كاين هذا 510 فيه 5 510000 فيه 5 هذا الموديل 5 لامب. كاين هذا تاع 630 فيه 3. وكاين هذا 365 فيه 3. عندنا كذلك هذو لي موديل منا 336 فيه زوج ميم هذا 336 فيه زوج. كاين هذا الموديل 336 فيه زوج هذا الموديل. كاين هذا لو موديل شباب بزاف وسامبل لو بري تاعو داير 450 450100 دورو 450000 هذا الموديل. كاين هذا 336 336000 هذا الموديل 336000. كاين هذا الموديل هكا داير 576000 هذا 576. هذا كذلك 576000 هذا الموديل شابين سامبل تاع لي كولوار تاع لي صالون يتو. كاين هذا الموديل 576 كذلك ها هو الموديل سامبل جاي متحوف ما شاء الله بسيط. مرحبا بكم. هذو راهم في الكوتي تاع السيرفيس اهو. كاين هذا 368 فيه 3. كاين هذا كذلك 368 فيه 3. وكاين هذا لو موديل منا داير 720000 فيه 3 لامب 720000. كاين هذا كذلك 720000 3 لامب. وكاين هذا الموديل ديال 450 500 هذا لو موديل تاع لوس. كاين هذا الموديل فيه 5 لامب 1,35,000 5 لامب 1,35,000. كاين كذلك هذا نفسه 1,35,000 هذا الموديل ما تحتاجش كاميرا. كاين هذا الموديل 560,000 موديل سامبل 560,000. كاين هذا كذلك 560 هذا الموديل. مرحبا بكم. ميم هذا سواء كاين هذا لو موديل هكا داير 624 فيه 5 624,624,000. كاين هذا الموديل ديال 610,000 هذا الموديل شباب بزاف 610,000. كاين هذا الموديل 560,000 هذا الموديل. سواء كاين هذا لو موديل هكا كما كنتم تشوفوا فيه سامبل شباب لو بري تاع هذا واش فيه هذا لو بري تاعو 745 745 فيه 5 لامب. مرحبا بكم قلت لكم لهم هذا 3,000 دينار 300,000 هذا الموديل. مرحبا بكم جاي سامبل شباب. كذلك كاين هذا الموديل 425 فيه 3 لامب 425,000 سواء 425,000 425 هذا. كاين هذا الموديل 340 340,000 ها هو هكا 340,000. كاين هذا الموديل داير 624 500 624 624,000 هذا ولا هذا كيف
كذلك كاين هذا الموديل الكبير تاع هكا اول كبير ولا صالون ولا هذا. وري لهم هذا الشباب، ها هو داير لو بري تاعو 4 ملايين و550 الف. بقى هذا الاخير كبير كاع كما بقى هذا 4 ملايين و550. مرحبا بكم. كاين كذلك هذا الصغير تاعو داير تاع الصالون شباب بزاف ولا اول 1,820,000 هذا الموديل 18 كاين هذا 544 545 الف هذا الموديل. سواء كاين هذا الموديل 425 كاين هذا 1,035,000 في 5 1,035,000 شباب. كاين كذلك هذا لو موديل، ها هو لو بري تاعو 425 425. كاين هذا الموديل كذلك شباب بزاف وجاي سامبل داير 750 سامبل 750,000. كذلك كاين هذا لو موديل هكا داير 544 544 هذا الموديل. ها 544. كاين هذا شوف معاهم، كاين هذا الموديل ديال 408,000 فيه 3 لامب 408 408,000. سواء راه كاين هذا الموديل ديال 408 كذلك 4 لامبات 3. كاين هذا 750 كاين 750 هذا الموديل. كذلك كاين هذا الموديل هكا داير 1,035,000 خديجه لاباس. كاين هذا الموديل الحمد لله 1,035,000 هذا الموديل كذلك 1,035,000. كاين كذلك هذا الموديل هكا داير 995 995 من هذا 995. اسوا راه كاين هذا لو موديل هكا داير 810. كاين هذا الموديل كذلك لو بري تاعو داير 810,000 هذا الموديل. كاين هذا 995,000 اليوم من حليمه هذا الموديل شباب بزاف سامبل. كاين هذا الموديل كذلك ديال 13 1,315,000 لاباس اختي راكي بيان الحمد لله. مرحبا بك. 13 هذا الموديل ما شاء الله 1,315,000. سواء كاين هذا لو موديل هكا داير 625 625,000 هذا الموديل سامبل بزاف. كاين هذا 1890 هذا عملاق ما شاء الله، كتكون هكا صالون كبير الله الله شابه وكاع. مرحبا بكم. كاين هذا تاع 1820 تاع لي صالون شباب كذلك. كاين هذا الموديل من نوري لهم حليمه هذا الموديل 820,000 28,000. كاين هذا 820,000 كذلك. كاين هذا الموديل ديال 1610 1,610,000 هذا الموديل. ما ترتفعش الكاميرا حليمه. هذا الموديل 1610 1,610,000 شباب. وكاين هذا اللي الله يبارك الله يبارك ديال 1350 طب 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 بزاف 1350. مرحبا بكم. اسمع كاين هذا الموديل عندكم داير 425 425. وكاين هذا لو موديل هكا داير 672 672,000 هذا الموديل. وكاين هذا 3000 دينار 300,000 3 لامب. كاين هكا 672 فيه 5. كاين هذا 544,000 فيه 5. وكاين هذا الله يبارك ما شاء الله موديل شباب داير 1650 1,650,000. قلنا حاجه قليله من نكملوها لهم دوري غير باش نجي تخليهم في لا ميموار. كاين هذا يوري لهم هكا حليمه هذا الموديل داير 578,000. مرحبا بكم. هذا 578 وهذا داير 625. مرحبا بكم. الى هنا كاين هذا الموديل 610. نكونوا كملنا لكم الجزء الرابع. السلام عليكم الى فيديو اخر.